مسحة الكاميرا تاعك. خصك منا ما يوصي والو انا منا. C'est bon كاع طلعوا؟ Très bien. كاع طلعوا. مساء الخير عليكم، مساء الانوار، احبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه انو لانجري. اللي شافني في ال live اللي فات نقول لكم bonsoir، واللي ما شافنيش نعاود نجدد التحية ونقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم كامل اللي راكم تتبعوا فينا في 58 ولاية، وكذلك الجالية الجزائرية والعربية ككل اللي راهم يتفرجوا فينا ويشوفوا لايفاتنا. واليوم رانا عند بوتيك انو لانجري اللي راه داير لكم اسعار جد معقولة، وكذلك راه داير لكم مسابقة ولا طنبوله تاع العمرة، واللي غادي يعلن عن اسم الفائزه ان شاء الله بحول الله في ليلة 27. Alors البنات اليوم راني باغية هذا ال live يتبارطاجا ويتشارك في كل الصفحات، وكذلك لازم تشاركوا في مسابقة انو لانجري باش تربحوا هدايا عديدة، ومن بين هذه الهدايا نذكر الهدية الكبرى واللي هي عبارة عن عمره كهدية الاولى. الهدية الثانية سلسلة تاع ذهب، لا ما نسيتش. الهدية الثالثة خاتم تاع ذهب نيشان. ايوه collier، وعندنا une bague، عندنا قفطان قيمة القفطان مليون، وعندنا الهدية الخامسة قفطان قيمته 5000 دينار جزائري اللي هي نصف مليون من بوتيك انو لانجري. ونعاودو نذكروا وين رانا متواجدين، رانا متواجدين ب نعاود من جديد. Et voilà les filles، وين رانا اليوم وموعدنا تجدد مع بوتيك انو لانجري المتواجد بوهران العقيد لطفي، ورانا في العقيدة رانا en face للبومبيه حدا لا روزا اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية واللي يبيع لكم جملة و détail. واليوم ثاني بغيت نعاود نذكركم ب طنبوله اللي راه دايرها لكم انو لانجري واللي غادي يعلن عن اسم الفائزين ان شاء الله بحول الله في ليلة 27. راح يكون كاين فائزين في الطنبوله. واش هي المسابقة؟ يعني لازم تكون عندكم قسيمه شراء قيمتها 5000 دينار جزائري، يعني à partir de 5000 دينار تقدروا تشاركوا في هذه الطنبوله، وينكتب اسمكم واللقب ورقم الهاتف وينحط اسمكم في ال box. الهدايا اللي غادي تتقدم من انو لانجري، الهدية الاولى والهديه الكبرى وهي عبارة عن عمره، الهدية الثانية عبارة عن سلسلة من ذهب، الهدية الثالثة خاتم من ذهب، الهدية الرابعة قفطان قيمته مليون، والهديه الخامسة قفطان قيمته 5000 دينار جزائري. هدايا live من بوتيك انو لانجري. الصوت ماشي يسمع؟ وين؟ عندك غادي نقدم عندكم الشيرات، غادي نقدم juste بغيت نبدا البداية. غادي نبدا، بغيت نبدا لكم ال live مع الاميرة اللي غادي تعاوني اليوم. شوفوا شحال شابه، شوفوا الاموره هذه غادي تعاوني وغادي ترافقني في كامل ال live. نبغي كي تكون معايا وحده توانسني شوية وتنحي ليا ثاني. بغيتكم تبارطاجوا هذا ال live كامل وتشاركوا في كل الصفحات، لانه live قوة و live فيه des tenues روعه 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 من بوتيك انو لانجري. نعاودوا برك نذكركم بعنوان المحل، محل متواجد بوهران العقيد لطفي en face البومبيه حدا لا روزا، واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. ونبداو باول موديل. نبدا انا ولا تبدي انت؟ D'accord. نبداو باول موديل كما راكم تشوفوا، موديل تاع قفطان toujours مع les caftans marocains. شوفوا هاد les manches البنات اللي راهم tendance. نبداو باول قفطان كما راكم تشوفوا، قفطان تنبات حر. شوفوا فيه ال perlage ومنبت، les manches تاوعه اعراض اللي راهم tendance من بوتيك انو لانجري، بوتيك متواجد بوهران. رانا في العقيد لطفي en face البومبيه حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. ونشوفوا الوان هذا الموديل. Voilà, شوفوا les couleurs تاع هذا الموديل، des très belles couleurs. مرحبا بكم كاملين، خليكم مع العارضة باش تشوفوا الموديل الثاني. مرحبا بكم. خرجوا باش نحطوا فيها les couleurs ما نغبنوش. صح. السلام عليكم، صحة فطوركم. toujours معاكم محل انو لانجري. راكم تشوفوا هذا الموديل، هذا مغربي حر ما شاء الله. راكم تشوفوا فيه les tailles les couleurs تاعه، وري لهم. نذكركم بالمحل، رانا متواجدين toujours في وهران في العقيد لطفي en face للبومبيا. المحل الثاني في حي السلام، تهويده تاع hôtel Vendôme. عامله les couleurs تاعه ما شاء الله، قفطان حر روعه top des tops. وري لهم ال couleur زوجه هكا. voilà ما شاء الله. بارطاجونا ال live، بارطاجونا ال live، نديرو لهم هديه على المباشر كيما تبغي. هيا راح ندير لهم هديه تاع ال partage على المباشر. voilà ما شاء الله، اللهم بارك. راكم تشوفوا et voilà les filles، et voilà les filles. شوفوا لنا الموديل الثاني من موديلات انو لانجري. نعاودو برك نذكروا وين رانا متواجدين. رانا متواجدين مع واحد من اكبر محلات المتواجدة بوهران وبالذات في العقيد لطفي en face البومبيه حدا لا روزا. المحل هذا كامل ومكمول، تلقوا فيه القفطان، تلقوا فيه جلابه قفطان، تلقوا فيه les lingeries، جلابه قفطان قميص، تلقوا فيه لانجري، تلقوا فيه البدعيات، تلقوا فيه كلش. يعني محل شامل ما شاء الله. وحده كي تجي تشري في هذا المحل غادي تخوي تصدمها اكيد. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. كما راكم تشوفوا راني لابسه القميص هذا كما راكم تشوفوا، زواق المعلم، فيه الحجرة الحرة وفيه حجره الكريستال، une très très belle couleur، un beau vert. شوفوا ال vert تاعها شحال شباب، وفيه كاع les couleurs اللي فيه شابين بزاف. ودوك نشوفوا الالوان. نشوفوا الوان هذا الموديل. bon في هذا الموديل بنات كاين شحال من رشمه، يعني زواق المعلم يختلف من موديل ل modèle، plutôt من couleur ل couleur. موديل بزاف شباب، بزاف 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 شباب. غادي نزيدو نوري لكم موديلات اخرى اللي غادي تشوفوا شوية chargé. هذا واحد من اجمل موديلات هذا الموديل البنات، بالذات ما يديموداش ويقعد tendance، يعني تلبسوه هذا العام ولا تلبسوه après 10 ans يقعد tendance. كاين هذا الموديل ثاني ما شاء الله، كي تشوفي les strass جاي chargé. voilà حاجة top. voilà مغربي حر، qualité هنايا premier choix، الخاب تاعه premier choix، كلشي مغرب. كاين تاع l'importation غادي يفوتو دوك نوريهم لكم. نشوفوا هذا الموديل هذا معمر ما شاء الله ومخيط باليد. ها voilà. هذا les couleurs تاعه مازال ما دخلوش. المهم حنا وريناكم موديل، بالك غدوه ان شاء الله نحطوهم هذو les couleurs تاعه. المهم راكم تشوفوه ما شاء الله. ورينا من اللقطة هذيك تاع اليدين، هذا حاجة top. راكم تشوفوا ال numéro تاعنا 05 40 40 20 16، numéro زوج 07 94 32 10 34، والتوصيل راه كاين 58 ولاية. Et voilà les filles، شوفوا لنا هذا الموديل، موديل اخر من موديلات انو لانجري. عاود نشوف موديل اخر من موديلات انو لانجري المتواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في العقيد لطفي en face ال pompiers حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، ومع قفطان طرز رباطي، موديل بزاف شباب، طرز ب les couleurs. شوفوا ال finition تاع شحال شابه، نقيدات ب les couleurs، موديل ولا اروع من بوتيك انو لانجري اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. هذا الموديل فيه الوان بزاف شابه وطرز ب les couleurs ثاني راه tendance. نذكروا بلي المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بالجميع. الهدية على المباشر، كاينه هديه على المباشر، راه داير لكم هديه على المباشر، هدية ال partage على المباشر من بوتيك انو لانجري. ما شاء الله راهم منورين ال live اليوم، اللهم بارك. ال live راه روعه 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 بالموت. 1100 1001، الله يبارك. هيا شيراتيا max de partage، راني في شحال ما شفتكمش، في شحال ما شفتكمش منورين ال live، وراه داير لكم مسابقة على المباشر. يلا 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 كامل كامل كامل، راني باغيتكم تبارطاجوا هذا ال live كامل، راني باغيتكم تبارطاجوا هذا ال live، صفحة انو لانجري ولا صفحة سليمة بن محتوق. واش هي الهدية على المباشر يا ترى؟ واش هي هديه على المباشر؟ تهلا في المتتبعين، تهلا، راهم ما شاء الله راهم منورين ال live، راهم منورين ال live اليوم، راهم منورين ال live اليوم. نغتنم الفرصة ونعاود نهضر على، نغتنم الفرصة ونعاود نهضر على المسابقة اللي راه دايرها انو لانجري. Allez les filles max de partage. نشوفوا العارضة، نشوفوا الموديل اللي راهي لابستها العارضة، ونشوفوا الالوان، ومن بعد نعاود ندخل ونعاودوا نهضروا على المسابقة اللي هذا، وندخلوا يتفرجوا live. كاين هذا الموديل هذا ثاني حاجة شابه روعه ما شاء الله، brodé هذا تاع l'importation، هذا ماشي مغربي، ها voilà هذا تاع l'importation، حاجة في الرخيصة. هذا le prix تاعه دار 420. هكا vérifie تشوف ال ticket تاعه، وري لهم les couleurs تاعه، عمله فيه les couleurs تاني ما شاء الله. ها voilà دار 420 mille، parce que هنايا راه كاين قفاطن، كاين الغالي، كاين الرخيص، راه كاين كاع les couleurs، كاع les tailles، كاع les prix. اللي قال لي اللي عنده يلبس، اللي ما عندهاش تلبس، اللي تبغي تقلش عمرها تقلش. قدمي قدمي عند هنايا الكاميرا باش يشوفوا. ها voilà ما شاء الله راه كاين les modèles رخاص بزاف، ما نجموش نفوتو لكم كلشي في ال live، ومازال ثاني كاين بضاعة تدخل ان شاء الله بربي رانا قارعوا لها اذا كتب الله. راكم تشوفوا ما شاء الله في les couleurs top. هذا تاع l'importation. شوف دير فيديو بلا ما نهضر ومن بعد. filles، شوفوا لنا هذا ال modèle، un petit caftan من بوتيك انو لانجري المتواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في العقيد لطفي en face للبومبيا حدا لا روزا. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. سعر هذا الموديل؟ 420. هذا الموديل دار 420 الف، دار 420. ما هذا الموديل مخدوم في الجزائر، local؟ تاع la Chine. تاع la Chine، ايا très bien، هكا باش حاجة نقيه. حاجة voilà، راني نشوف. يعني ما تبقاش الفيلم تشري bien حاجة تاع fini. مغرب، ما تبقاش تشري حاجة غاليه، تما حنا نوفروا كل شيء، اللي عنده يشري، اللي ما عندهاش يشري. très bien، هذا الموديل دار 420 الف، دار 420 mille من بوتيك انو لانجري. ما شاء الله، راهم 1200 في ال live تاعي، اللهم بارك، 1256 منورين ال live. وراه غادي يديروا لكم مسابقة على المباشر، كاينه مسابقة على المباشر، وجدوا الوراقي. نمدو قفطان كيما اللي كي لابساتها هاي. اي غادي يمد قفطان كيما هذا اللي راني لابساته هذه. يلا les filles، راهم البنات راهم يوجدوا في الاوراق. ايا وجدوا الاوراق باش نسجلوا les partageurs. راكم عارفين كيفاش تسجلوا les partageurs، كاين هذيك العلامة تاع ال partage. روحي روحي ديك نوريك كيما كاين هذا الموديل. ها voilà، هذا style جلابه قفطان، راكم تشوفوا ما شاء الله. قدمي الكاميرا هنا، تبعي الكاميرا باش يشوفوا غاية لاباس. كي تشوفي ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. هذا تاني تاع l'importation، ها voilà، حاجة qualité ما شاء الله. Les couleurs تاعها هذا شيماء. لا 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 لا، هذاك تاع واه تما راكم مخلطين. هذو هما les couleurs تاعه، تشوفي، ارفدي بالزوج direct، ارفدي بالزوج باش نربحوا الوقت. فيه les couleurs ما شاء الله، finition هبال top، راه يبان في الكاميرا هنا. قدمي لهم غاية باش يشوفوا couleur ويشوفوا الموديل ويشوفوا les strass تاعه. انا مربوح، تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. ايا. et voilà les filles، كيما راكم تشوفوا الموديل اللي راهي لابسته العارضه، هذا جلابه قفطان، يتلبس جلابه ويتلبس قفطان. زواق المعلم toujours ومعمر بال perlage، modèle بزاف شباب، تقدروا تلبسوه جلابه وتقدروا تلبسوه قفطان من بوتيك انو لانجري المتواجد بوهران في العقيد لطفي en face البومبيا حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم. كما راكم تشوفوا العارضة زادت بهت لنا القطعه، يعني ما شاء الله عليها، طول وعرض اللهم بارك، هي زادت طبعت لنا الموديل. ونشوفوا هذا الموديل. موديل اخر من موديلات انو لانجري المتواجد بوهران toujours، ورانا في العقيد لطفي en face للبومبيا حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، البيع بالجملة متوفر بالتجزئه كذلك. مرحبا بكم كاملين. وهذا الموديل شنو قلنا عليه؟ هذا الموديل 400 ثاني باش نقولوا السعر تاعه très bien. سعر هذا الموديل 420,000، 420,000. ثاني هذا الموديل تاع la Chine ماشي تاع المغرب، السعر تاعه جد مناسب والموديل شباب، راكم تشوفوا finition تاعه بزاف شابه والموديل شباب وكذلك السعر تاعه abordable. هذا الموديل فيه الالوان، فيه الالوان وفيه les tailles. شوفوا الوان هذا الموديل. هاولا هاولا هاولا، اوه هذاك هو، فيهم كاع les couleurs كاع les tailles. سلام. جملة ثانية خولي جهة ندي لي هنا. فيديو فيديو واحد يشد les couleurs. اروحي منها ما تبانيش فيديو ياك. et voilà les filles، نشوفوا الوان هذا الموديل ونعاودوا نذكروا برك بسعر هذا الموديل. سعر هذا الموديل اللي يدير 420,000، مزوق بالطرز وفيه الحجرة، موديل بزاف شباب و bien fini وكذلك السعر تاعه مناسب. من بوتيك انو لانجري المتواجد بوهران العقيد لطفي en face البومبيا حدا لا روزا. محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، وكاين les tailles من الى 2 XL، من M حتى ال double XL. مرحبا بكم. كاش مسابقة مباشر؟ سليمة سليمة، les couleurs دي غير 4000. صح. شوف فيهم les couleurs بزاف. نعاود نذكروا باللي كاين مسابقة المباشر، 1500 متشارك يتبع فينا في ال live. كاين مسابقة المباشر اللي غادي تربحوا فيها un petit caftan، وراه كاين بنات راهم يسجلوا في الكواليس، راهم يسجلوا في اسماوات البنات اللي راهم يبارطاجوا. بارطاجوا وان شاء الله يا ربي تربحوا هديه من المحل. وغادي نعرضوا على الاسم الفائز حاليا. نشوفوا موديل اخر مع العارضة ونرجعوا لكم. انا عندي silence. هذا ثاني تاع l'importation، هذا حاجة في الرخيصة ما شاء الله. بارطاجونا بارطاجونا باش تربحوا معانا. هذا هو هذاك هو، وريهم les couleurs تاعه. غادي نديرو لكم طنبوله على المباشر، هديه على المباشر. طلعوا لنا ال live. تبعي الكاميرا باش ال couleur كاع تبان. دائما مع جلابه قفطان ودائما مع les petits caftans هادو. نذكروا باللي هاد القفاطين مخدومين في la Chine. علاش انا نقول لكم هكا؟ puisque الاسعار تاعهم في متناول الجميع. موديل بزاف شباب. من الموديل هذا فيه les tailles من M حتى ل double XL. سعر هذا الموديل 4200 دينار جزائري اللي هي 420,000. مرحبا بكم. ونذكروا باللي انو لانجري يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. ونشوفوا موديل اخر نرجعوا لكم. فيديو موديل اخر من موديلات انو لانجري المتواجد بوهران العقيد لطفي en face البومبيه حتى لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. البيع بالجملة متوفر وبالتجزئه كذلك. كما راكم تشوفوا هذا الموديل سعر تاعه 4200 دينار جزائري اللي هي 420,000 من بوتيك انو لانجري. مرحبا بكم. نعاودو نذكروكم خفيف ظريف بالطنبوله اللي راه دايرها بوتيك انو لانجري. نعاودو نذكروكم بالطنبوله اللي راه دايرها لكم بوتيك انو لانجري واللي فيها جوائز كبرى وعلى راسها الهدية المنتظره واللي ينتظرها الجميع وهي عمره. شروط المسابقة انكم تكون عندكم قسيمه شراء قيمتها 5000 دينار جزائري. الهدية الاولى عمره، الهدية الثانية سلسلة ذهب، الهدية الثالثة خاتم من ذهب، الهدية الرابعة قفطان قيمته مليون، والهديه الخامسة قفطان قيمته 5000 دينار جزائري اللي هي 500 دينار. حظ اوفر وموفق للجميع. هذا الموديل اللي لابسته شوفوا les couleurs تاعه. مورال bleu هذا مورال. لا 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 هذا هذاك اللي كشيتي. لا هذا موراه موراه موراه. نتوما غلطتوا حطيتوا ديك الحبة وما قلت. بزاف. دي غير ثلاثة، دي غير ثلاثة سليمة. ونشوفوا الوان هذا الموديل ونذكروا بسعر الموديل. سعر الموديل 420,000 4200 دينار جزائري من بوتيك انو لانجري اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم كاملين. صارك ندخلوا في هذه الجوهرة تاع l'importation. هذه جوهره تاع l'importation. كتشوفوا موديل كشفاب tissu ما شاء الله. قدمي غاية باش يشوفوا ال broderie تاعه. كم تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله. جوهره تاع l'importation فيها les couleurs روعه. هما les couleurs تاعها. راكم تشوفوا ما شاء الله تاع l'importation، السعر تاعها ماشي غالي، ثاني دارت 420 mille. راكم تشوفوا ما شاء الله فيها les couleurs هبال. زيدي فوتي لهم هذه، فيها شحال من موديل، شحال من motif يتبدل. tissu في الجوهر، هذا جوهره ولا مرمى؟ جوهره تاع l'importation. طيب المرمى مش عارفه. عصاي ما يسمعوا التريساي يحسوا شو فهم. هذا جوهره ولا مرمى؟ جوهره جوهره. كيقدر فوري صح فيديو صافي بلا ما نهضر بعد. les filles دائما مع الموديلات الخفاف ودائما مع القميص un petit caftan، قفطان simple، زواق المعلم، شوية حجرات مزوقين الموديل. سعر الموديل جد مناسب 4200 دينار جزائري اللي هي 420 من بوتيك الو لانجري، متواجد بوهران العقيد لطفي en face le pompier حدا لا غوزان. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم، ونذكر بلي المحل ما فيهش برك القفاطين، فيه بدعيات خفاف، فيه لانجري، فيه نشوف بلاغي منا، نشوف les sacs، يعني تجي تبدي معاك تصدامك غادي تخويه هنا بالسير. مرحبا بكم كاملين. صاي الوان الموديل هذاك هو. نشوفوا الوان الموديل هذا. مرحبا بكم. قولي لهم على ال partage المباشر، ماشي partage رامي بسيرة طالعة على علامة، مش باغيين يدو قفطان داير parce que بزاف بارطاجو، راني نشوف كاع ال flèche راها غير هاك. نشوفوا موديل اخر. Allez les filles max de partage. هذا ثاني في الجوهرة، ال motif يتبدل، ال motif يتبدل، كتان غير هو جوهرة تاع l'importation. راكم تشوفوا ما شاء الله تاع القلاليل هادي، راكم تشوفوا هما les couleurs تاعه. نذكركم بالرقم الهاتف 05 40 40 20 16، الرقم الثاني 07 94 32 10 34. توصيل راه كاين في 58 ولاية. عطيني دروك ندخلوا الجوهرة هذه تاع l'importation والقفطان تاع l'importation، كاين plusieurs modèles. حنا فوتنا لكم غير حبيبات هكا باش تشوفوا، غادي كي تجي المحل غتشوفي شحال من موديل و les couleurs و les tailles حتى deux XL. مرحبا بالجميع، طلعونا partage. ندخلوا دروك في البدعية الخفيفة مغربية حره باذن الله. تشوفوا معنا les couleurs و les motifs تاعها. طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live، partage le maximum. مرحبا بكم. تشري هنايا كي تجي المحل شروط تاع الطنبوله، تشري bon d'achat، تشري فوق 500,000 ديري enveloppe تكتبي فيها اسمك وولايتك ورقم الهاتف، ديريها في الصندوق، bon يقعد عندك و bon يقعد عندنا. نهار نديرو ال tirage ان شاء الله تديها اللي تستاهلها. مرحبا بالجميع. هذه في المغربية الحرة في الخفيفة. واو vraiment vraiment واحد من اجمل الموديلات اللي لبستها اليوم. وغادي تزيدوا تسمعوا السعر تاعها، vraiment غادي يزيد يعجبكم السعر. J'ai trop aimé ال modèle، مش عارفه على راه لازم. جاي صيفي هذا. شباب بزاف البنات، وهذه تتلبس même برا، surtout في البحر وكاع. تقدروا تلبسوها برا، تلبس برا، تلبس في الدار. موديل خفيف وشباب، tissu تاعها شباب. سعر هذا الموديل 4500 دينار جزائري، اللي هي 450 mille. فيها les couleurs وفيها les tailles من M حتى حتى ال deux XL. حتى ال double XL. هذا نعاودو. الكتان وهذا ال qualité فيها فايت 100 motif فايت. كاين تقريبا 100 motif في هذا الموديل، في les couleurs يختلفوا. و les motifs. Les motifs يختلفوا. من بوتيك انو لينجري المتواجد بوهران، العقيد لطفي، en face بومبيا. علاش راني نهضر ونعاود البنات؟ Parce que كاين اللي هادو راهم يدخلوا يتفرجوا ال live، كاين اللي يدخلوا قبيلة. 1219 واحد راه عندي في ال live. مرحبا بكم، وان شاء الله دائما تقعدوا منورين ال live. اللي راهم عند الو لانجغي، راني ضيفه عندكم، normalement ما تحشموناش وتبارطاجوا وما تحبسوش ولا شاقال. نشوفوا les couleurs تاع هذا الموديل. واللي راهم يتفرجوا عندي في ال live، نقبلكم كاع تدخلوا لصفحة انو لانجغي، ديروا abonner. تبان لي تجي منا نتصور direct. منا هاي منا. خليها تفوت وانا راهي يصور لي les couleurs. نشوفوا. هذا ال motif راكم تشوفوا هذا، شوفي هذا سليمه، هذا جاي style satin. هاي لابساتها صح، راك كمل الفيديو نصور. شوفوا الوان هذا الموديل، كاين تقريبا 100 motif، يعني غير les couleurs اللي يتبدلوا. Les couleurs تاعها. موديل بزاف شباب، وسعر هذا الموديل هذا كان 400. هذا جاي ال tissu تاعه بارد ما شاء الله. فيه الخامسه، وري لهم الخامسه، قدمي لهم هكا الخامسه. راكم تشوفوا يجوا فيه ثلاثة style بارد تاع. لا، هذا ماشي ساتان هذا، لا. جاي ساتان. لا، satin ما يخرجش الهواء، هذا tissu تاع شباب. المهم حنا نقولوا لها كيما ساتان. ها شوف فوطو، لا غير باش يعرفوا، parce que كاين différence entre ال satin ولا ال tissu. تقريبا كيما ساتان، جاي بارد. بصح لا، الساتان ما يخرجش الهواء، خرج يعني غادي يكون تقولوا الساتان غادي كاع ما يشروش. لا، زعما جاي كشغل رطب. لا، هذا لا. شوف نوري لهم عن قرب باش يعرفوا باللي ماشي satin، parce que ال satin ما يخرجش الهواء. هذا البنات ال tissu تاعه بارد وشباب وحلو تاع الصيف. هذا لا، شوفوا. الساتان كيما منا كيما منا. الساتان يجي رطب وما يخرجش الهواء. هذا لا البنات، هذا كتان تاعه تاع الصيف. لبسي لهم motif داخل. موديل اخر من موديلات انو لانجري، وكما راكم تشوفوا راني لابسه جلابه قفطان، موديل بزاف شباب وخفيف بزاف. شحال سعر هذا الموديل؟ شوفي تما، ها راه en face ليك، en face ليك في الموضوع. هذا الموديل يدير 450 mille. vraiment تلبسي جلابه قفطان كيما هذا الموديل بهذا السعر، ما غاديش نقول لكم البنات ما تراطيوش، يعني ما غاديش نريسكي باسمي على جال une pièce. اقسم بالله غير روعه، والسعر تاعها بزاف مناسب. نعاود نذكر بالسعر تاعها، دير 450 الف، 450 mille، من بوتيك انو لانجري متواجد بوهران، العقيد لطفي، en face البومبيه، حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة توصيل 58 ولايه. هذا الموديل اللي راكم تشوفوا فيه مخدوم بال tissu تاع la soie، وفيه العقيدات ب les couleurs، وكاين فيه les couleurs وفيه les motifs يتبدلوا. نوريكم الوان هذا الموديل. des très belles couleurs، وفيه les tailles من الى، les tailles من الى من M حتى ال double XL. les couleurs اللي فيهم تحفة الصراحه، الالوان كاع شابين. خمسة كاع فيهم خمسه. شباب هذا الموديل شيرات ما يتراطاش. خمسة تاع ذهب. هذه تلبسوها برا، وتلبسوها اللي تبغي تلبسها قفطان تلبسها قفطان، واللي تبغي تلبسها جلابه تلبسها جلابه. شابه بزاف. نعاود نذكر بالسعر، دير 450 mille. نذكر بالمسابقة، مسابقة على المباشر اللي تربحوا منها هدية من المحل، تربحوا منها un petit caftan سعرها 4200 دينار جزائري، هي 450 mille. وغادي نربحوا دروك وحدة على المباشر. بارطاجوا، كتفوا ال partage، قادرة أي وحدة فيكم تفوز بالمسابقة معانا ومع انو لانجري. نزيدو نشوفوا العارضة la poupée تاعنا شراها لابسة ونرجع لكم. voilà، شوفونا البنات هذا الموديل بزاف شباب، بدعية تاع العيد، مخدومة بزواق المعلم، tissu تاعها شباب بزاف تاع الصيف وبارد، فيها les tailles من M حتى ل double XL، و les couleurs تاعها فيها des très belles couleurs، كاين couleur foncée وكاين كلير. شحال سعر هذا الموديل؟ 550 mille. نذكروا بلي انو لانجري يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، ويبيع لكم جملة و détail. منها زينا موديل واحد اخر. نقول ها والله هذا ثاني ما شاء الله، كم تشوفوا هذا coton. مغربي حر ما شاء الله، brodé trois quarts، يلبس من M حتى ل deux XL. طلعوا لنا ال live، راه كاين les motifs هادو فيهم بزاف، حنا دينا لكم غير حبيبات نورو لكم، ما نجموش نورو لكم كاع les modèles. وري لهم تشوفوا les couleurs تاعها. رانا عند ال bleu وهذاك هو. فوتو، دير فوتو بس. قابلتوني كيما غاديش نهضر، نقرا شوية تعليقات. والله لما قبيلة راهم يكومونتيو لي مساكين شيرات، راهم كاينه وحده خلف الكواليس راها تماركي في اسماواتكم، غير بارطاجو. Vraiment اليوم راكم منورين ال live، راكم مفرحيني. شوفوا هذا الموديل البنات، فيديو. شوفوا لنا البنات هذا الموديل اللي مخدوم بال tissu تاع Galaxy، موديل بزاف شباب. شوفوا الطرزه تاعه بزواق المعلم. هذا الموديل فيه les tailles 1 2 3، تسمى يلبس من M حتى ال double XL. Toujours من بوتيك الو لانجري المتواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في العقيد لطفي en face les pompiers حدا لا روزا، المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم. وراه. حاولي من noir. نشوفوا الوان هذا الموديل، ونذكروا بلي هذا الموديل فيه les tailles من 1 ل 3، يلبس من M حتى ل double XL. Tissu تاع هذا الموديل Galaxy ومزوق بزواق معلم. فيه حتى ال quatre، ها شي تسمحوا لي، فيه les tailles من 1 حتى ال quatre، تسمى يلبس حتى 3 XL. 2 XL هي، تسمى راني غالطه. ال M تاعه تلبس ال un taille 1 صحيح. عاود نهضر على طنبور صاحب موديل واحد اخر. شحال راني لابسه واحد؟ 8. شباب هذا بزاف، هذا الموديل شباب بزاف. هذا الموديل كما نقولوا برعاية عيد 2023، عيد هذا العام برعاية هذا الموديل، موديل بزاف شباب. وهادو الموديلات مغربية الصنع كما راكم تشوفوا، مخدومين بزواق معلم، tissu تاعهم لا العقيدات، وهذا مزوق بالسفيفه وزواق المعلم تاعنا. موديل بزاف شباب البنات، من بوتيك الو لانجري المتواجد بوهران العقيد لطفي en face les pompiers حدا لا روزا. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. هذا الموديل متوفر في عده الوان وفيه les tailles من M حتى double XL، ونشوفوا الالوان اللي فيه. Des très belles couleurs. Les tailles فيه من M حتى ل double XL، بدعية خفيفة اللي تبغي تلبس ال simple. نعاودو نذكروا بلي هذا الموديل تلقوه في بوتيك انو لانجري، العقد لطفي، en face للبومبيه حدا لا روزا. يقدم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. ونعاودو قبل ما نختمو live اليوم نذكركم باللي بوتيك انو لانجري راه داير لكم طومبوله، واللي غادي يعلن عن اسماء الفائزات ان شاء الله بحول الله في ليلة 27. ليلة 27 غادي يفرحوا 5 مشتركات. الهدية الاولى والهديه الكبرى وعبارة عن عمره، يا درا شكون اللي غادي تربح هذه العمرة. الهدية الثانية عبارة عن سلسلة تاع ذهب، الهدية الثالثة خاتم من ذهب، الهدية الرابعة قفطان قيمته مليون، والهديه الخامسة قفطان قيمته 5000 دينار جزائري اللي هي 500,000. هدايا بوتيك انو لانجري. شروط المسابقة انكم تشروا من المحل بقسيمه شراء ابتداء من 5000 دينار جزائري، معناتها الا شريتو plus غادي يكون لكم فرصة الفوز اكثر فاكثر. كامل تشاركوا ان شاء الله وحظ اوفر للجميع. نعلنوا عن اسم الفائزه بالهديه على المباشر. هذا كليتو فيه الحريره. هذه بزاف، هذه باش نديري عليها. كانت متودره وشافوها في ال live، راهي في عام هنا. البنات الاسم اللي ما غاديش نلقاه plutôt اللي خرجت من ال live، الله غالب، ام ساره. نحوسوا على ام ساره البنات، ام ساره ام ساره. الا كان ما كاش ام ساره نجبدو اسم واحد اخر من ال live. الا لقيتو ام ساره ديروا لها j'aime في ال commentaire تاعها. ام ساره شيرة تعاونوني في التليفون الاخر، حوسوا على ام ساره. الا كومونتات وقالت راني هنا هي الفائزه ام ساره. ام ساره ما كانش ام ساره، ما كانش. ام ساره البنات ما كانش ام ساره للاسف. ام ساره خرجت من ال live للاسف. Bon البنات رانا المسابقة على المباشر. كتبوا اسماوات من صفحة انو لانجري ومن صفحة سليمة بن محتوق، يعني ما غايضوا صفحة لا صفحة. نشوفوا الاسم الثاني، خطها كي شباب لا تكتب. نادين زان، نادين زان، نادين، نادين زان. البنات كي تسمعوا كاش اسم الله يخليكم، الله يخليكم ديروا لها j'aime في التعليق تاعها. نادين زان، نادين زان ما كانش. ام ساره راها هنا؟ لا ماهيش هنا، راني هنا قلت لكم وراها راهي هنا. ام ساره راهي هنا، ام ساره راها هنا. هايل، اروحوا تشوفوا ال commentaire تاعها، داروا لها 20. صاي ام ساره شتك. ام ساره هنيئا لك. ام ساره نادين زين ثاني خرجت للاسف. نادين زين حبيبتي، ولا ام ساره commentaire تاعها راه فيه 23 j'aime ما شتهش. هي اللي كان اسمها الاول للاسف. نادين زين حبيبتي غادي نربحك هديه من عند فيرينو دي زاد للاكثر. ما عندنا راه. هي روحي parce que ما نقدرش، على بالكم اسمها خرج وقلت اسمها. مالا غادي يربحكم anneau lingerie هديه تاني. راه كاين فائزتين. رحتي في الجرة نادين زين، عندك زهر يطرطق الحجر اختي. الف مبروك ليكم لنادين زين والام ساره، هديتين من boutique anneau lingerie. باش تستلموا الهدية تاعكم، اذا كان انتم من وهران ارواحوا للمحل، اذا انتم خارج من وهران رايحين برك تخلصوا la livraison، معناتها الهدية gratuite، تخلصوا برك livraison تاعكم. الف مبروك الام ساره والف مبروك نادين زين. والبنات نلتقوا في live اخر بعد نصف ساعه، وكاين هدايا مفاجات. خلاص ما كاش مشكل. البنات كامل ياكم تفرجوا في هذا ال live، قرعوا لي من على نص ساعة ثاني كاين مفاجات.